هنجهز مع بعض شوية من قرون الفلفل الأحمر. 5 6 قرون كده. في الفلفل ده على فكرة مش حراق، أحمر بس مش حراق، مش شرط يكون حامي يعني حسب الرغبة. وقرنين من الفلفل الرومي، وراس توم مهروسة، ومعاهم ربع كوباية من عصير الليمون. وهننزل عليهم بمعلقتين من الخل وشوية من الملح، الكمية حسب الرغبة. انا حطيت هنا معلقتين وبعد كده حطيت معلقتين. وهننزل عليهم بمعلقة كبيرة من الكمون، ومعلقة كبيرة من الكزبرة، دي معلقة صغيرة بس انا مليها على الاخر هرمية. وعليهم معلقة صغيرة من البابريكا، وشوية صغيرين من الفلفل الاسود. وهنفرم بقى المكونات دي جيد جدا مع بعضيهم كده، وهيطلعوا معانا بالمنظر ده. هناخد منهم بقى شوية صغيرين كده، هنعمل بيهم تكة هتفرق جدا في النتيجة النهائية للسمك. خدنا بقى شوية صغيرين كده هنسيبهم على جنب دلوقتي، وهنتبل السمك ببقية التتبيلة. نتبل بقى السمك كويس جدا. السمك الصغير ده عشق بالنسبة لي، بعشق السمك الصغير ده، طعمه تحفة، بحبه اكتر من السمك الكبير. بس طبعا التتبيله دي والتكه اللي هنعملها هتعمليها مع اي نوع من انواع السمك المقلي، تمام؟ مش شرط يعني السمك ده. تبلت السمكه من جميع الاتجاهات، حتى الراس اهم حاجه تتبليها كويس جدا جدا. تبلنا بقى السمك كله. بعد ما تبلناه هنسيبه بقى شوية كده على جنب، وهنجيب بقى شوية التتبيلة اللي شلناها على جنب، ونحضر شوية من المية، وهننزل بالتتبيلة اللي شلناها على جنب دي في المية. ممكن نزود شوية ملح، عايزين المية دي تبقى مالحة شوية. بس انا كان بالنسبة لي ملحها مناسب، بيكون يعني ملحها مناسب مش طعمها مالح، فما حطيتش. هناخدها بقى معانا كده على البوتاجاز، ونحضر الطاسة على النار. نجيب بقى السمك نحطه في الدقيق، نغلفه كويس جدا جدا في الدقيق كده، وهناخده ننزل بيه في المية دي. المية دي هتخلي الدقيق يشرب التتبيلة. الدقيق اللي احنا مغلفين بيه السمك هيشرب التتبيلة اللي موجودة في المية والملح بتاع المية. ما تقلقيش، الدقيق مش هينزل، بالعكس الدقيق هيمسك كويس جدا في السمكة، وكمان مش هيخلي الزيت يتوسخ. تاني حاجة هيخلي السمكة طالعة معاكي مقرمشة كده، وطعمها مختلف جدا. اي نوع بقى سمك مقلي. عايزه اقولك ان انت لو حابه طبقه الدقيق تبقى عاليه، من اولادي بيحبوا ياخدوا طبقه الدقيق دي كده ياكلوها. هتعجبك فعلا جدا. هتعملي ايه بعد ما تحطيها في الدقيق والميه؟ ترجعي تاني تحطيها في الدقيق، وترجعي تاني تحطيها في الميه، تبقى طبقه الدقيق عاليه حسب الرغبه بقى. حابه تعمليها مره واحده طبقه واحده او طبقتين. هيطلع بقى معاكي السمك خطير، هتشوفي المنظر في النهايه. انا في المره التانية دي بقى عملتها طبقتين. سمك بقى لو حابين انزل لكم فيديو طريقه عمل السمك الصياديه انزله لكم ان شاء الله بكره. انا نزلته قبل كده، بس لو في ناس كتير لسه ما شافتهوش ممكن انزله لكم بكره. بصوا بقى خطير ازاي. السمك بقى بعد ما اتقلى بصوا منظره عامل ازاي، رهيب. غير بقى طعم الجلد. كان الاول الاولاد بيرموا الجلد، دلوقتي بياكلوه علشان خاطر التتبيله بتاعه الدقيق اللي ماسكه فيه. تاكليه كله كده على بعض، بجد فظيع. جربيه وهيعجبك جدا.
متنسوش بقى تقولي لي رأيكم في التعليقات. والسلام عليكم.